الولاد هذوك. واه واه. روح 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 فيها، روح جيت الجناح. رجعها تروح كيما كانت، تروح زيد هاي تروح طريق خليها بارسيمون حتى تروح وبعدين زيد صور بالجناح شوية دوكا، شوية الجناح الجناح عدنا والعود احمد خوتي غروب الشمس. وشنو الزجاج راه موسخ، الله غالب سمحونا. شوف الجناح الله غالب، قال لك الحلو ما يكملش. شوف شكون راه مدود، الله غالب سمحونا خاوتي. المهم غروب الشمس، صلوا على رسول الله. عبر على البلاد هذه. عدنا والعود احمد، صلوا على رسول الله. وصلنا البلد الحبيبة، بلادي وان جارت علي حبيبات وقومي وان ذلوني كراما. خاوتي المهم صلوا على رسول الله، وصلنا فرحتيكم، حبكم في الله، صلوا على رسول الله. هذه الايام تستناو les vlogs، ان شاء الله ندير لكم les vlogs زينين. تهلاو في روحتكم، تلاقاو في الخير ان شاء الله. صلوا على رسول الله. عدنا والعود احمد، وصلنا للجزائر. الحاجة الاولانية كي تخرج من المطار على بالك شغل يقبضك شغل، اقسم بالله خاوتي غير حسيت بالله حنا نخنق من السخانه. عباك دخل المطار شوية رحمه ربي كاين، شوية بحوري، شوية climatiseur et cetera. والله يا خرجت غير التنفس ما تقدرش تتنفس. المهم راني فرحان وصلت لبلادي، ربي يخليكم ويعطيكم الخير. المهم وصلنا الجزائر بخير وعلى خير، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. واحلى حاجة كي ما تجيبش ال bagage، تجيب معاك غير فاليز تاع 8 كيلو ودور يا العزيز. المهم صاحبي مسكين راني واقيل هاولي شحال ساعة هو يستنى مسكين. المهم تحية لك ابراهيم هذا الفيديو، ربي يعطيك ما تمنى، صلى على رسول الله ويستنى فيا ليا. المهم هاوليك نعرفوه ابراهيم، ها ابراهيم لا غيسامحني، حبشه واعرة الله غالب. اسمع ماشي انا الله غالب. هيا انا وصلنا مع السي ابراهيم، هيا تهلاو في روحتكم، تلاقاو في الخير، سلام.